انوليت ومثل مسلم حرمة يدني وبلا. الله يعزك وياك. ويقول محمد العمري: ما غمض العيون جبت العمر حاي، بس مرة نمت اسبوع شي شابق هواي. اما عن شاعرنا القادم، حل علينا من السماوة الحبيبة حاملا معه كم هائل من الابداع، شاعرنا القائل: حلو يا الناس كلها بس مر وياي، اخوي وردته يفزع، الحقني القوم جتني بس مرة وياي، فزعت وانت ولا نشاد بيه. انا وانتم والكبير عقيل عبساوي. خادمك خادمك. الحضور الكريم، الأساتذة الشعراء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخونا العريس ألف مبروك وإن شاء الله شايف خير. طبعا للتنويه، الأبذية وداها إلي أخوي هاني الجوراني لغرض المجاراة، طبعا من الناصرية وعايش بلندن. فهاني يقول: حلو يا الناس حلو يا الناس كلها بس مر وياي، اخوي وردته يفزع، ولك الحقني الحقني القوم يتني، بس مرة وياي فزعت وانت ولا نشاد بيا. خادمك. فجاريته ببيت خادمك خادمك. قلت له: اوين اوين وبقلبه هيس حرمية ناي، الاخو البيغيره يفزع، حرمية ناي انوليت انوليت ومثل مسلم حرميتني وبلا. الله يعزك الله يعزك. انوليت ومثل مسلم حرميتني وبلا تشبيه طاعة فزعت لي. الله يعزك. خادمك خادمك. قلت له: اوين اوين وبقلبه هيس حرمية ناي، الاخو البيغيره يفزع، انوليت انوليت ومثل مسلم حرميتني وبلا تشبيه طاعة فزعت لي. أقول أنا بلمح البصيرة مو بطش الموج، أنا بلمح البصيرة مو بطش الموج، الشعر بالشطرة راح أوله وما مسبوق، أنا بلمح البصيرة مو بطش الموج، الشعر بالشطرة راح أوله وما مسبوق، وهذاك السوق موش بمكة عدنا السوق، وهذاك السوق موش بمكة عدنا السوق، ها السوق اللي بيها اشعار الوادم، ها السوق موش بمكة يصير هنا سوق. الله يعزكم. وقراءة الله يعزكم. أقول موالم موالم ريج والمتك لكن داغ، أموالم. ام مريج والم تكلك انداغ بقلبه ومن حكي الواديم لكن داغ متن رماي رافقتك، لكن داغ حضنك وانت طايح رفس بيه. الله يسلمك، الله يعزك، الله يعزك، الله يعافيك. اقول حرت شلزم بروحي والفهالة قلبه وجنه طاريش. الله يعزك، خادمك خادمك. اقول اموال مريج والمتك لكن داغ بقلبه من حكي الوادي متن رماي رافقتك، لكن داغ حضنك وانت طايح رفس بيه. الله يعزك. اقول حرت شلزم بروحي والفهالة قلبه وجنه طاريش، ويا الهلا والفهالة يا ريت تراب قبري، والفهالة حنين وما تضيج القاع بيه. الله يعزكم، الله يستر عليكم. خادمك. احنا صح فرح بس اريد غلبني. لبي لبي. اجيتك ما معطلني. تندل ابو فرح تندل. رايح من باله رايح دوم. الله يعزك. طبعا القصة اللي راح اقراها هي مو من وحي الخيال، واقعية. اكو شخص يحب له بنية 5 سنوات، قلب الدنيا قلب عليها لها ما طوها. اخر شيء لم جاويد العرب ولم الناس وراح ليهم مشية مفاجئة. هم ما يطون هي بسبب البيت ما تريدك. قال لهم عمي بيتكم تريدني وانا اريدها، وبيتكم بشاربي، وهذا عقال اريد اذب عندكم. قالوا له ما نطيك. ثاني يوم البنية انخطبت وانقرت فاتحتها، فاجى لاهلها قال لهم قريت الفاتحة وسمعوا اشترى والي. الله يعزك، الله يعزك. قريت الفاتحة وسمعوا اشترى والي، يا لزمة شاربي ويا ذبة عقالي. قريت الفاتحة وسمعوا اشترى والي، يا لزمة شاربي ويا ذبة عقالي. وتدرون المثل شنو اللي ببالي، يا قاع انشق وبالعين. آخ ملك الري، ملك الري اعداد والفي يستاهل. انا شراي جيت ودوم ما عامل، معدل بالحكي بس بالعشق جاهل. قالوا لي اسمع نطيه. التفت على اهله قال لهم هلي فزعولي خل نقلب سراق الباش، هلي فزعولي خل نقلب سراق الباش. العقل خلوه بصفحة يرضى ما يرضاش. هلي فزعولي خل نقلب سراق الباش، العقل خلوه بصفحة يرضى ما يرضاش. العشق كلش حلو لا صار بيه كماش، وهذا الشق موش تخيطون. فأهله جاوبوه بهوس حكيمية خادم، قالوا لي يا 5 سنين عاشق ياهو ما يطيق، يا 5 سنين عاشق ياهو ما يطيق، فوت بزود اخوتك تاخذ يرضيك. يا عاشق يا 5 سنين عاشق ياهو ما يطيق، فوت بزود اخوتك تاخذ يرضيك، بكثر ما بيك فزع العرب تفزع ليك. ها ها هل ما يفزع بزماط ابن العم، ها هل ما يفزع باكر ما حد يفزع ليه الما. السلام عليكم. خادمك خادمك. خادمك. طبعا لي الشرف يا الربع، انا ابن صهيلي قسما بالله العظيم لي الشرف، لي الشرف انه اكون انا بالشطر وبالناصريه بشكل عام، قسما بالله العظيم. الله يعينك. يا الربع هذا البيت ما ينحسب عليه. خادمك ابو بني. الشطره كلها تريد استحت عين الشمس، كلها تريد الشطره، ما قاريها بالشطره. ابو فاضل ختامه. ختام ختام الله يسلمك. صلوا على محمد وآل محمد. أقول بدروب السبي ممشاه دبي، استحت عين الشميس من لون العبي، بدروب السبي ممشاه دبي، استحت عين الشميس من لون العبي. ليش؟ جي شافت حرام كل انسبايا، استحت عين الشميس من العباية. والسلام عليكم. طبعا صوتي واعذروني، والسلام عليكم ورحمة الله.